بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة تامة. أسأل الله العظيم إن الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. نسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق عن آيات في سورة الملك. وقبل ما ندخل في هذه الآيات نعرج على حادثة الإسراء. طبعا الليلة هذه يحتفل فئات كثيرة من المسلمين بهذه الليلة، اعتقادا منهم إن هذه الليلة التي أسري فيها النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. كانوا يصومون هذا اليوم، وهذه الليلة يحيونها بالقيام والاحتفالات والتهنئة وكل ما شئت. فهذا الإحياء لم يثبت فيه شيء. هذا أول تنبيه. التنبيه الثاني على فرضية صحة هذا الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم لم يخصها بشيء، لا باحتفال ولا بذكرى ولا بصيام في نهارها ولا بقيام في ليلها، ولا خصها هو ولا صحابته بالشيء. فكل من يفعل شيء في هذه الليلة اعتقاد شيئا فيها فهو ضال مبتدع، حتى لو بحسن النية أو بقصد التقرب أو بشيء من هذا لا يجوز. لأن شهر رجب كما قال عمر رضي الله عنه كانوا يعظمونه في الجاهلية، ولم في الإسلام لم يعظم بأي شيء، لا بعمره ولا بصلاة ولا بذبيحة ولا بليلة الإسراء ولا فيها شيء، غير إنه من الأشهر الحرم اللي قال الله فيها فلا تظلموا فيهن أنفسكم، يعني بالمعاصي. نعرج قليلا عن هذه الرحلة العظيمة. طبعا الحادثة هذه بالاتفاق أنها بعد العام العاشر في أي شهر ما يعرف. الشيخ بن باز عليه رحمة الله يقول من أحياها لم يثبت فيها شيء. وفي العام العاشر مات عم النبي صلى الله عليه وسلم بعد هذا العام، وكان من أكثر الناس دفاعا عنه، ولم ينال منه الكفار من النبي صلى الله عليه وسلم شيء إلا بعد موت عمه، إنهم اشتد إيذاءهم له. وماتت زوجته في هذا العام، واشتد عداوة الكفار وإيذاءهم للنبي صلى الله عليه وسلم، فاضطر أن يخرج من مكة إلى الطائف يبحث عن ناصر. وخرج معه زيد بن حارثة، وخرجوا إلى الطائف من أجل يبحث عن من ينصره ويحميه ليبلغ رسالة الله. فاستقبل أهل الطائف أسوأ استقبال في التاريخ. قال ابن عبد يا ليلي ولم يجد الله أحد يرسله إلا أنت. وقال الآخر يمزق ثياب الكعبة كأنه يحلف إن الله ما أرسله. والثالث قال إن كنت نبي فأنت أكبر من أن أكلمك، وإن كنت غير ذلك فأنت أقل من أن أكلمك. يعني في كل الحال إن كان نبي فهو يبغى كلمة، وإن كان ما هو نبي فهو وأغرب السفهاء. خرج النبي صلى الله عليه وسلم
من الطائف حتى وصل قرن الثعالب. قرن الثعالب هو قرن المنازل الآن، اللي هي ميقات أهل نجد، وادي محرم. في المكان هذا خرج هاي وصل إلى هذا المكان، ولقي هناك في طريقة في بستان شيبة بن ربيعة عداس، ولم يؤمن في هذه الرحلة إلا هذا الرجل اللي يعني تفاعل مع النبي صلى الله عليه وسلم. رحلة جاء على قدمه من مكة هو ومولاه زيد بن حارثة، وعلى الأقدام مشي، واستقبلوا استقبال سيء. فجاءت هذه الرحلة واستقبل النبي صلى الله عليه وسلم أهل السماء استقبال عظيم، وستسمعون تشوفون كيف يستقبله أهل كل سماء. هي الرحلة هذه إذا أهل الأرض ما يستقبلونك وما يحتفون بك، فسيشاهد في الرحلة هذه كيف يستقبل أهل السماء سماء، وكيف يستقبلها الأنبياء، وكيف إن الله سبحانه وتعالى سلى ووسى في هذه الرحلة العظيمة الشريفة التي ابتدأ بها من المسجد الحرام. شوف ماذا قال الله في كتابه. طبعا الرحلة هذه وردت في كتاب الله وفي السنة المطهرة، سواء في الصحيحين في مسند الإمام أحمد. طبعا الروايات الصحيحين كلها تنصب على حديث أنس، وفي حديث ابن عباس أيضا، وفي مسند الإمام أحمد رواية الإمام أحمد هي من أعظم الروايات في رحلة الإسراء، وفيها أحاديث كثيرة وردت في أسانيد سواء صحيحة أو ضعيفة أو حسنة أو غير ذلك. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. ليش قال ليل؟ لأن هذه الرحلة خرجت ليلا، لأن لو خرج في النهار كان شاهدوه، فجاءت في وقت الليل لحكمة أرادها الله سبحانه وتعالى أن يكون في هذه الليلة إسراء. وكلمة أسرى دليل على أنه ليس هو الذي سرى، الله اللي أسرى به، لأنها رحلة عجيبة مستحيل أنه يجي يقطعها في الوقت اليسير هذا يدل على أن الله سبحانه وتعالى هو الذي هو الذي قال سبحان الذي أسرى، ولم يقل سرى. هو الله اللي أسرى به، أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. طبعا اختلف في الإسراء، هل هو منام رؤية منامية؟ لأن في ناس قالوا رؤية منامية. لو كانت رؤية منامية لم ينكرها كفار قريش، لأن كل واحد يرى في المنام أشياء كثيرة، هم يعرفون الرؤى المنامية. وفي ناس قالوا إن أسري بروحه بدون جسده، وهذا ليس صحيح أيضا. الصحيح أنه أسري بروحه وبجسده يقظة وليس مناما، وخرج عليه الصلاة والسلام من المسجد الحرام. طبعا الإسراء غير المعراج، الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ثم عاد في ليلته، مع أن الله قادر يسري به من المسجد الحرام مباشرة إلى السماء، لكن ليش؟ لأن الكفار امتحان ترى فيها، لأنها امتحان جاء حقيقي ومفاجئ للمؤمنين وللكفار. هم يعرفون المسافة التي بين المسجد الحرام والمسجد الأقصى، ولهذا لما قال إني أسري بي من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أنكروه إنكار شديد. لو قال إني أسري بي من المسجد الحرام إلى السماء كان ما يدرون عن المسافة ولا شيء، لكن المسافة التي بين المسجد الحرام والمسجد الأقصى معروفة، تقطع تقطع بأقل شهر، بأقل من شهر، بأقل من شهر لا يمكن. هم يعرفون الكلام هذا. فسبحان الله أيها الكرام، أسري به قال بينما أنا نائم في الحطيم، أو قال في الحجر، وفي خلاف قيل إنه من بيت أم هاني، إن جاء الملائكة هم 3 وكيل جبريل،
جاءوا إليه وهو في الحجر اللي هو الآن اللي صلى فيه، اللي هو على شكل هلال. وهنا قال بينما نائم أيقظوه الملائكة وشقوه من نحره، من شعر النحر اللي في الصدر معروف من النحر إلى اللبة. اللبة هي بداية شعر العانة. وما في عملية كما يقول عملية القلب المفتوح ولا شيء من هذا. شق صدره وأخرج وهو يرى، هو يشاهد، هو يخبر عليه الصلاة والسلام بما حصل له. شقوا صدره لأنهم حملوه إلى بئر زمزم، والمسافة بين بئر زمزم وبين الحجر تقريبا شو مقام إبراهيم. ترى مقام إبراهيم الآن زمزم ترى بينه وبين مقام إبراهيم خطوات يسيرة، ما هو زي ما تشاهده كان أيام زمان تشاهدونه بعيد هناك قريب من المسعى، لا هو قريب من مقام إبراهيم الآن في بئر زمزم هناك. فسبحان الله حملوه وشقوه وأخرجوا قلبه وغسلوه بماء زمزم. وقال جيء بطست من ذهب فيه حكمة وإيمان، وحشوا قلبه عليه الصلاة والسلام بالحكمة وبالإيمان، ثم أرجعوه في صدره خيطوه. وبعدين هو ما بيطلعونه الآن لما يقولون الآن العمليات الآن يا إخوان القلب المفتوح تقعدك شهرين وأنت مخدر وشيء من هذا. هو سيطلع الآن على رحلة طويلة وهائلة. وقال جيء لي بالبراق، دابة دون البغل وفوق الحمار. والبراق سمي بالبراق لسرعته، سمي البراق بالبراق لسرعته، لأنه يقول لك إن خطوته منتهى بصره، وسريع جدا. وها دابة بيضاء عليها سرج وفيها لجام. الدابة هذه لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم يصعد على هذا البراق استصعب عليه، كان الدابة هذه. فقال له جبريل يا أبا محمد، يقول البراق أتفعل هذا؟ والله ما ركب عليك أكرم عند الله سبحانه وتعالى من هذا الرجل. يقول فرفض عرقا، يعني خرج منها العرق خجل. سبحان الله أيها الكرام. وصعد النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الدابة السريعة البراق، وفي لحظاته في بيت المقدس، لأن الله قال سبحان الذي إيش أسرى، هو اللي سرى سبحانه وتعالى. يعني الآن شق الصدر، هو الآن يشوف قدرة الله وعظمة الله. شوف كيف القلب يا جماعة. الآن لما يخرج قلب الإنسان معروف أنه سيهلك، وما فيه الآن يعملوا لك دم ويعملوا لك كذا والأشياء هذه. أخرجوا قلبه وردوه، حشوا إيمان ورجعوا صدره وحملوه الرحلة هذه، وسافر من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. قال وربطت هذا البراق في حلقة الباب. دخل المسجد ووجد الأنبياء ينتظرونه، لأن الذي أخرج قلبه هو قادر أن يحيي الأنبياء وصلوا معه، صلى بهم، يعني ما قبلهم بأرواحهم، وصلى بهم عليه الصلاة والسلام بدون ما ندخلهم بالروح وبالجسد. لكن اللي يعطينا الآن يا جماعة اللي فعل هذا القدرة الهائلة هذه قدرة الله، إن الله لا يعجز شيء. صلى بالأنبياء هناك. وقال رأيت موسى عليه السلام ضرب من الرجال، يعني إيش نحيف ضرب من الرجال وطويل كأنهم رجال شنوءة، معروفة رجال شنوءة مشهورين بالطول، شنوءة الأزد. وهي ترى المناطق هذه اللي حين فيها هي قريبة، المناطق هذه هي شنوءة أزد. هذه المناطق خثعم ومنطقة عسير والمناطق هذه كلها هي بلاد شنوءة، وكانوا معروفين بالطول والنحف. وأما عيسى فأشبه الناس بعروة بن مسعود الثقفي، يعرفونه كفار قريش لما قال لهم هذا شبه
ولقي إبراهيم عليه السلام، ولقي الأنبياء طبعا. لقي إبراهيم عليه السلام قال أشبه الناس به صاحبكم، وصلى بهم ركعتين وعرض له 3 أقداح خمر وعسل ولبن. طبعا فيها خلاف إن هل عرضت عليه هنا ولا عند السدرة الأقداح 3، واختار اللبن عليه الصلاة والسلام. شرب اللبن، بعد ما شربه قال لجبريل على اختياره أصبت الفطرة. أصبت ليش؟ الفطرة. وأتي بالمعراج. الآن الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد ليش؟ الأقصى، ثم عرج به عليه الصلاة والسلام من المسجد الأقصى إلى أن تجاوز السماوات السبع. وصل إلى السماء مع جبريل، استفتح. الآن سيستقبلونه، أهل الطائف لم يستقبلونه، وأهل مكة سبحان الله تروا ما دخل مكة لما رجع من الطائف إلا في جوار المطعم بن عدي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر في هذا الرجل مطعم بن عدي، أنا نسيتها بداية الحديث، قال لو كلمني المطعم بن عدي في هؤلاء النتنى الأسرى لا أطلقتهم له، مكافأة له على إيش؟ موقفه. لأنه هو لما رجع الرسول صلى الله عليه وسلم من الطائف أرسل إليه زيد بن حارثة واستعد وركب البغلة مطعم بن عدي وطاف على الكعبة وقال قد أجرت محمد. قال قد أجرنا من أجرت، قبلوا إجارته. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول لو أنه على كل حال ما دخل مكة إلا بجوار. وشوف هذول عيل يستقبلونه وهذول عيل إيش يستقبلونه. الآن وصل إلى باب السماء، استفتح. من؟ قال جبريل. من معك؟ قال محمد. أو قد بعث مرحبا ب ورحبوا به الملائكة. وأول ما يقول لك إنه وصل السماء الدنيا قال الرجيل لقيت آدم عليه السلام. قال هذا أبوك آدم، ألق عليه السلام. فألقى عليه السلام، رد عليه السلام آدم وقال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. قالوا رأيت رجل آدم عليه السلام على يمينه أسودة وعلى شماله أسودة. قال إذا نظر يمينه ضحك وإذا نظر شماله بكى عليه السلام. فقال جبريل إيش هذا الأسودة هذه؟ قال هذه نسم أبنائه، نسم أرواح البشر من أبناء آدم عليه السلام. هو إذا نظر يمينه هذا لا يرى أرواح المؤمنين في الجنة فيضحك ويفرح، وإذا نظر شماله ورأى أرواح أبنائه في النار بكى حزن على ذلك. طبعا استقبل عليه الصلاة والسلام في السماء واستقبله آدم. طبعا الإمام السهيلي صاحب الروض الأنف ذكر ليش استقبله آدم في السماء الدنيا. قال لأن النبي صلى الله عليه وسلم حينما آدم عليه السلام أخرج من الجنة إلى الأرض، والنبي صلى الله عليه وسلم يخرج من الحرم إلى المدينة، فهذا فيه تعزية له وأنه سيخرج كما خرج هذا الرجل. المرحلة الثانية انتقل إلى السماء الدنيا، السماء الثانية، طرق الباب. سبحان الله أيها الكرام، كل سماء سيستقبلونه، كل سماء سيستقبلونه. طرق الباب من؟ محمد. أو قد بعث؟ نعم. مرحبا به ورحبوا به عليه الصلاة والسلام واحتفوا به. ودخل النبي صلى الله عليه وسلم السماء الثانية ولقي فيها أبناء الخالة يحيى بن زكريا وعيسى بن مريم، وقالوا أهلا. لما ألقى عليهم السلام ردوا عليه التحية وقالوا مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح، واستقبلوه استقبال عظيم. وقالوا السهيلي عليه رحمة الله صاحب الروض قال إن طبعا الروض الأنف هذا سيرة، كله سيرة للنبي صلى الله عليه وسلم للإمام السهيلي عليه رحمة الله. هذا الرجل المبارك قال إن بالنسبة لعيسى عليه السلام فقد لقي عنت كبير من بني إسرائيل،
وهموا بقتله وآذوا وفعلوا به، حتى النبي صلى الله عليه وسلم لما هاجر المدينة هم اللي سموه اليهود. قال لما كان في مرض الوفاة عليه الصلاة والسلام قال هذا أوان انقطاع أبهري، لأنها المرأة اللي سمت الشاة وأكل منها من الكتف. وسبحان الله أيها الكرام، اليهود حاولوا حتى في قتله، كما في قصة بني قريظة في سورة الحشر، لما دخل إليهم وقالوا في قتيل ما قتيل، وصعد رجل من فوق السطح على أن يرمي عليه حجر، وما شعروا الصحابة كانوا عند الحائط ما شعروا إلا الرسول داخل المدينة، افتقدوا في أنجده. قال فلقوا رجل قال إني رأيته قبل لحظات رأيته داخل سكة المدينة، وخرج منين؟ من بني قريظة، وهم حاولوا قتله، ونزلت فيه الغزوة هذه. ويحيى بن زكريا قتلوه اليهود عليه من الله ما يستحقون، فهذا فيه تعزية له. وإن سيلقى الدعوة هذه الدعوة إلى الله دونها ابتلاءات وامتحانات، ما هي بسيطة ترى. تقول تدعو إلى الناس، لما قال ورقة بن نوفل قال يا ليتني فيها جذعا حينما يخرج قومك، قال أو مخرجيهم؟ قال ما أحد دعا بهم مثل ما دعا إلا عودي. ما في واحد يقول لا إله إلا الله ويدعو إلى الله سبحانه وتعالى إلا يسلط الله عليه شياطين الإنس والجن ويشغله من القريب والبعيد، أقاربه حتى. شوف أبو لهب كان تبت يد أبي لهب، كان هو يسعى وراءه يؤذيه، أو معروف وظلم ذوي القربى أشد مضاضة من من الحسام المهند. تعرف القريب لما لو تجي من غريب يمكن أهون، لكن لما تجي من القريب، فالنبي صلى الله عليه وسلم أوذي. والدعوة كذلك، علشان أي إنسان يدعو إلى الله لابد يقيض الله لا من يؤذيه. هذا يقول وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. ما في نبي إلا له عدو من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك انتقل إلى السماء الثالثة. شوف كيف الاستقبالات، من محمد مرحبا ورحبوا به، هذا لما استقبلوه وهذا لما استقبلوه، أهل السماء يستقبلونه سماء واحتفي به احتفاء عظيما عليه الصلاة والسلام. ولقي في السماء الثالثة لما صعد يوسف عليه السلام، ومرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. وقالوا قصة يوسف معروفة، النبي صلى الله عليه وسلم سيمر عليه موقف لما وقف عليه أمام قومه للفتح، قال ما تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا أخ كريم. قال أقول لكم كما قال أخي يوسف لا تثريب عليكم اليوم. عفوا عنهم، المسامح كريم، هنيئا لمن يسامح ويكون صدر عفوت فأرحت نفسي من حرب العداوات. أي إنسان يسامح كريم، معروف المسامح كريم. واللي يعفو عن الناس وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ الإنسان اللي يجلس حاقد وذاك لعلمكم أيها الكرام تنقص من حسناته ومنزلته عند الله. كل ما يكون إنسان مسامح وكل ما يعفو الله عنه. وترى صعب وقع الظلم على النفس، من الصعوبة بمكان إنك تسامح. أنت في الساعات ترى سهل، لكن إذا سمعك أحد كلام صعب أو أذاك أو نال من عرضك أو نال منك أو شيء من هذا، من الصعوبة بمكان أن تسامحه. صعب إلا النفوس الكريمة. طبعا الصعد المرحلة الثالثة الرابعة لك إدريس والله سيرفعه. المرحلة الخامسة هارون استقبل كذلك. المرحلة السادسة استقبله موسى عليه السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ولما تجاوزه بكى عليه السلام. بكى من؟ موسى في السماء السادسة. فقيل له ما يبكيك؟ قال غلاما بعث بعدي يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمتي. شوف كيف
الأنبياء. ما هو قال والله أنا مسامحة إن خذ علينا أرض ولا خذعنا ولا إنه جاء أحسن مني. وشوف كيف بس يقول إن هذا الغلام بعث بعدي وبيدخل من أمته في الجنة أكثر مما يدخل. شفتوا كيف الأنبياء يشفقون على أممهم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. هكذا الأنبياء يشفقون على أممهم ويرحمونهم ويشفقون عليهم. يقول شوف رجل بعث بعدي وبيدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمته. فحزن عليه السلام. صعد إلى السماء السابعة ولقي إبراهيم وقال مرحبا بالابن الصالح، ما بالأخ، ما قال الأخ، بالابن الصالح والنبي الصالح. قال جئت وهو متكي على البيت المعمور. بيت المعمور هو في السماء السابعة، ويدخل البيت هذا كل يوم 70,000 ملك ما يرجعون. شوف كم بينا الآن، كل يوم يدخلون البيت هذا 70,000 ملك. معناه العدد هائل من الملائكة يوميا. 70,000 ملك يوميا، 70,000 ملك ما يرجعون. العدد هاي معناه عظمة الله سبحانه وتعالى. ما قدرنا الله حق قدره، ما عظمنا حق تقدير. نسأل الله أن الله يعافينا ويعفو عنا. اي والله ما عظمنا الله حق تعظيم. فتجاوز إبراهيم عليه السلام وقال إبراهيم أقرئ أمتك السلام عليه السلام. إبراهيم يقرئ هذه الأمة السلام، وقال أقرئهم السلام وأبلغهم أن الجنة تربتها طيبة وماءها عذب، أنها طيبة التربة عذب ماءها، وأنها قيعان. الجنة فيها أماكن جاهزة مبنية، قصورها وأنهارها وخيراتها، وفي أماكن قيعان ما فيها شيء، وغراسها غراس هذه الأماكن سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر. إذا قلت سبحان الله وبحمده يغرس لك نخلة في الجنة لها، يقول جذعها ذهب وثمرها له 5 صفات: ألين من الزبد، أحلى من العسل، أشد بياضا من اللبن، والثمرة كالتيس. وما فيها، تعرفون التمر اليابس هذا مع البرد الحين تقول كسرك سنونك. واحد يقول والله يا ابن الحلال إني كنت أكل اللوز هذا، تيلو اللوز نقاسي، قال وأجلس كذا إلا والله سنوني راحت فيها. قد مجرد ما أحط لقمة كذا أحس بالألم بسنوني، لأن سبحان الله. لكن شفت تمر الجنة ألين من ليش؟ من الزبد. شفت الزبدة؟ شوف كيف في ألين منها، ألين من الزبد، أحلى من العسل، والثمرة كالتيس وليس بها نواة، ما بها ثمر. مجرد ما تقول سبحان الله. أنا قرأت اليوم حديث للإمام السيوطي، له كتاب اسمه إعمال الفكر في إعمال الفكر في له كتاب اسمه إعمال الفكر، كله أذكار، كل فضل الذكر، وإن الذكر أفضل من الصدقة. هو يكرر في الأبواب. طبعا هو تقريبا 14 صفحة، كتاب قصير وكذا للإمام السيوطي، إعمال الفكر في الأعمال الذي أكثر أجر. فيه باب في الأبواب هذه إن الذكر أفضل من الصدقة. وقال إن الإنسان إذا قال لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها تدفع عنه 70 بابا حوبا أدناها الفقر والهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، تدفع عنك الفقر والهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. هذا كنز. طبعا لما تقرأ الحديث هذا في فضل لا حول ولا قوة إلا بالله، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه.
يقول الله يرد عليك: أسلم عبدي واستسلم، أسلم عبدي واستسلم. لا حول. وتكررها هذه تفتح لك إيش؟ تدفع عنك 70 باب من الهموم والغموم والأمراض والبلاء. يعني لما تقرأ فضل لا حول ولا قوة إلا بالكتاب هذا عجيب. إعمال الفكر في الأكثر الأعمال أفضل من الأكثرها من أعظم من الأجر. الآن شوفوا وصية إبراهيم، نكثر من إيش؟ من التهليل والتكبير والتحميد والتسبيح. هنيئا لمن فتح الله عليه، هنيئا لمن ركع وقال من كل قلبه سبحان ربي العظيم. هنيئا لمن سجد وقال من كل قلبه سبحان ربي الأعلى. تخرجها من القلب، ما تخرجها كذا. سبحان لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله كل شيء. شوف وصية واحد من العلماء يقول: لا تعود لسانك كلمة أكثر من لا إله إلا الله. هذه الكلمة العظيمة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ففي الحديث: خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي كلهم الأنبياء لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. من فتح الله عليه بأن يقول الكلمة هذه من كل يتواطى لسانه مع قلبه، ما تقولها كذا بالعداد كذا، ما يصلح ولا التسبيح ولا كذا. كلمة تقولها بس واحدة تقولها تخرجها من قلبك. والله بعض الشيبان إذا خرج من باب المسجد تجده يقول: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. ترى يخرجونها من القلب. هذه اللي ترفعك. أما سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما يطرد عنك الشيطان، ما يطرد عنك الشيطان. أسأل الله يفتح علينا. تجاوز السماء السابعة وقال: وصل إلى السدرة المنتهى. السدرة هذه قيل إن جذعها في السماء السابعة، وإنها تتجاوز، طبعا هي تصل لفوق يعني مسافتها 500 سنة. الفضاء هذا في السماء السابعة 500 سنة. والسدرة هذه عالية لا يخطر الإنسان على بال. والسدرة هذه العظيمة، طبعا السدر لما ورد في الحديث، السدر معروف اللي هو ثمرها يسمى النبق. أفضل أنواع السدر سدر هجر اللي في الإحساء، منطقة الإحساء هذه منطقة هجر. هذه السدر معروف سدرها إنها أحسن حلاوة وأطيب رائحة. طبعا المنطقة هذه أنا أشوف فيها سدر، وتعرفون عسل السدر وأم السدر. هذه الشجرة المباركة هي موجودة في السماء السابعة. وقال إن ثمارها، تعرفون النبق هذا يعني عاد مع الكيماويات هذه يحطوا لها كذا ممكن تكبر، لكن سبحان الله والكرام يقول ثمرها مثل قلال هجر. القلال معروف أنها القرب الكبيرة. القلل ثمرها مثل قلال هجر، وورقها مدور مثل آذان الفيلة. والسدرة هذه اللي يصعد من الأرض من الأخبار والأقدار والأشياء ترتفع توصل إلى السدرة هنا توقف عند السدرة هذه. واللي يجي من فوق السدرة من فوق يصل إلى السدرة هنا وتستلم الملائكة. إذا نزل الوحي من عند الرب سبحانه وتعالى ويوصل للسدرة هذه، يقول لك يغشى السدرة هذه ألوان وأشياء ما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم ما يستطيع أحد يصف هذه الألوان. يغشاها من الألوان والشيء العظيم السدرة هذه. والسدرة هذه أيها الكرام هنالك رأى النبي صلى الله عليه وسلم جبريل، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. هذه السدرة
رأى جبريل هناك على صورته التي خلق الله عليها، مع لما نشر 600 جناح رأى جبريل هناك على صورته. وطبعا النبي صلى الله عليه وسلم لما وصل إلى المرحلة هذه أراد يتجاوزها، قال لجبريل تقدم، قال أنا لا أستطيع أتقدم، هنا أقف. وتجاوز النبي صلى الله عليه وسلم وسمع صريف الأقلام، أقلام القضاء والقدر، سمع الصريف، الملائكة تكتب عن البشر، تكتب عنا كل صغيرة وكبيرة، اللي يصعد والقضاء والقدر مكتوب تكتب، يقول سمع الصريف الأقلام. وسألوه النبي صلى الله عليه وسلم رأيت ربك في الرحلة هذه؟ قال نور أنا أراه، لأن حجاب الله النور، لو كشفه أحرقت سبحات وجهه كل شيء، فحجابها النور. وهنالك الله سبحانه وتعالى فرض عليه الصلاة هذه التي نصليها كل يوم، والتي فيها جميع أنواع العبادة، من قرآن، من تسبيح، من دعاء، من ثناء، من استغفار، حتى التوحيد. شوف الآن لما الإنسان في الصلاة كل صلاة يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا. هذه الصلاة فرضت هناك 50 صلاة. ولما فرضت عليه نزل النبي صلى الله عليه وسلم، وصل السماء الدنيا إلى موسى، قال إيش فرض الله عليك؟ قال فرض علي 50 صلاة. قال ارجع إلى ربك فاطلبها التخفيف، لأن أمتك لا تستطيع وقد عالجت قبلك بني إسرائيل. فرجع، نزل 10 ورجع 10 10 10 إلى أن وصلت إلى 40. نزلت 40 بقي 10 صلوات. جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى موسى قال ارجع إلى ربك وسأل التخفيف، فرجع النبي صلى الله عليه وسلم وطلب التخفيف فنزلت إلى 5. فرجع موسى إلى مر على موسى مرة في المرة الأخيرة قال ارجع إلى ربك فسأل التخفيف، أنا قد عالجت. قال إني استحييت من إيش؟ من ربي. فسمع المنادي إني قد أمضيت فريضتي، هي 50 في الأجر و5 في العمل. اللي أدي يا جماعة الآن لو نصلي 50 صلاة كما نرفع رؤوسنا. شوف ال5 صلوات ظهر عصر مغرب عشاء، تخيلنا 20، كيف تكون حالنا؟ مضيعين ال5، والله ضيعناها. وناس كثير والله سبحان الله والكرام الله 50. إن الله موسى عليه السلام جزاه الله عن هذه الأمة خير الجزاء، لو وقعت 50 هذه كان والله احنا مضيعين ال5 هذه ومفرطين فيها، وأسأل الله يرحم حالنا. وخففها الله، ومن رحمة الله اللي أدي الصلوات ال5 يكتبها الله 50 صلاة الأجر. شفت فضل الله علينا. وطبعا الرحلة طويلة بأجل فيها أشياء كثيرة. دخل الجنة ودخل وراء النار، وقابل خازن الجنة وخازن النار، وقال أول ما لقيت مالك خازن النار، قال هو اللي ألقى علي التحية. من؟ مالك هو اللي ألقى على نبينا محمد. قال هذا خازن. قال رأيت رجلا يحوط على النار ويشعلها. قلت من هذا؟ قال هذا مالك، وألقى على الرسول التحية. ورأى أشياء كثيرة، ورأى ناس تقرض مشافرهم بالمقاريض، هذا الخطباء، وناس مخشون وجوههم، ورحلة طويلة جدا. ورجع في نفس الليلة وبات في مكة. رجع من الليلة هذه الطويلة. وسبحان الله، شوف يا جماعة، ترى باقي أشياء كثيرة مر عليها. كيف مر عليها؟ كيف شاهدها؟ كيف قابل الله؟ كيف راجع موسى؟ استقبل هذولا، صلى بالذات، مر على ناس في الطريق وهو رايح وهو جاي. وفي أشياء كثيرة تجاوزتها لعلمكم في الرحلة دي. في أشياء كثيرة تجاوزتها. وبات في مكة. الآن بيخرج الامتحان الحقيقي للمؤمنين لضعاف الإيمان وللكفار. الرحلة دي ترى رحلة صعبة جدا، وجاءت امتحان حقيقي للراسخين في الإيمان ولضعاف الإيمان وللكفار. درس مفاجئ وخطير وصعب. انقسم الناس في 3 أقسام. أول رجل لقي النبي صلى الله عليه وسلم برد الرحلة هذه أبو جهل، الرجل الخبيث هذا.
جاء بعد الفجر وهو جالس كذا طالع في النبي، ترى رجل خبيث صاحب فراسة، ترى أبو جهل هذا شاف النبي صلى الله عليه وسلم كذا كئيب عنده مشكلة، قال عندك شيء؟ هو خبيث، قال عندك شيء؟ قال نعم. إيش حصل؟ قال أسري بي البارحة من هنا إلى المسجد الأقصى إلى السماء السابعة. وقال رجعت في نفس الليلة؟ قال نعم. يعني قال طيب أنا إذا جمعت الناس بتحدثهم بالكلام اللي قلته لي، خاف إنه يدعي الناس؟ قال نعم بقول يا كعب بن لؤي دعا أندية قريش، تعرفون الأندية كذا؟ قالوا وصلوا عنده، قال يا محمد حدثهم بما حدثتني به. قال أسري بي البارحة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماء السابعة وبت الليلة هنا. وبعدهم قد اللي يقول لك اللي حط إيده على رأسه واللي الله هذه اللي مات تعرفونها أسأل الله يعافينا وإياكم يا أخوان. قال جاء من الشام ما يغطي اليمن، ما يقولون جاء من الشام ما يغطي اليمن. فسبحان الله أيها الكرام، انقسموا ثلاثة، قسم ارتد عن الإسلام بسبب الحادثة هذه. قال يا رجال الناس اللي سافر من هنا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى يبغى له شهر، أنت تكون رايح في ليلة ورايح جاي، كيف الكلام هذا؟ قالوا ادعوا لنا ناس قد سافروا، أحد منكم قد سافر، قالوا فلان وفلان وفلان، جاءوا بهم قالوا صف لنا بيت المقدس. قال النبي صلى الله عليه وسلم تعرف أنها الآن ساري ليل، أنت جالس تطالع في الجدران وكذا. قال فرفع الله لي بيت المقدس، لأنهم يسألون أسئلة دقيقة. قال فرفع الله لي، اللي يقول لي أنا وصفت لهم لكن في أشياء فاتتني، فرفع الله لي بيت المقدس أمامي ووصفت لهم وأنا شاهد. قالوا أما الوصف فهو صدق الوصف، وهم يعرفون أنه ما قد سافر إلى هذا المكان. وقال وأنا راجع من بيت المقدس لقيت قافلة قريش وهي عائدة ويقودها جمل أورق أسود، وهو في المكان الفلاني، وإن واصلوا بالرحلة بترونه في المكان كذا، يعني إذا مشوا استمروا على الرحلة بيوصلوا بالمكان كذا. وفعلا حصل كذا وأعطاهم علامات، ومع ذلك ازداد كفر من كفر، لأن هذا مجال فيها إيش؟ والله هذه ما أدري عنها. جو عند كبار الصحابة الراسخين في الإيمان، صاحبك يقول إنه سافر، قال إن قال فقد صدق، أنا أصدق في أعظم من ذلك، في خبر السماء صباح مساء. ما هو الآن أسري به، تدرون كم بين السماء والأرض؟ قال في يوم مقدار 1000 سنة نزولا وطلوعا، يقطع الملك في لحظة. مسافة هذه الهائلة يقطع الملك في لحظة، غير يا الله يخبرنا أن في مسافة مقدار 1000 سنة صعودا ونزولا، والملك يقطع في لحظات. والنبي صلى الله عليه وسلم جاء بالبراق هذا، وشوف كيف، طبعا هم ما يعرفون تفاصيل الرحلة كيف حصلت، وقاسوا على قدرتهم، ولم يعلموا أن الله على كل شيء إيش؟ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحانه وتعالى. نقف عند هذا القدر. احنا نبغى ندخل في سورة الملك لكن أجلها الأسبوع القادم، نقف لأننا تجاوزنا الحد. وأسأل الله الذي يرى مكاننا ويسمع كلامنا، إن الله يملأ قلوبنا إيمان وإخلاص. نسأل الله، إن الله يملأ قلوبنا إيمانا وإخلاص. اللهم نور قلوبنا بالإيمان، اللهم اشرح صدورنا بالإسلام، اللهم ارزقنا التمسك بالكتاب والسنة، اللهم ارزقنا العمل بها. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترزقنا العمل بالكتاب والسنة عند فساد الأمة.
اللهم إنا نسألك أن ترحم ضعفنا وتجبر كسرنا وتتولى أمرنا. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تولى أمرنا. اللهم تولنا فيمن توليت، وعافنا فيمن عافيت، واهدنا فيمن هديت، وبارك لنا في كل ما وهبت ورزقت وأعطيت. ربنا وتقبل دعاء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. لا